السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائي التلاميذ في واحد لا سيونس اللي غنديرو دابا كونسيرنون كونترول نيميرو 2 دوزيام سيمستر. اذا نعطيكم واحد الكونترول وانتم غديروا واحد المجهود باش تخرجوه وغتشوفوا من بين الاخطاء ديالكم. اذا بالنسبه لا كوريكسيون ديال هذا الكونترول هذا راه غنحط لكم لو لين في الديسكريبسيون. دونك اين فوا تجاوبوا على هذا الكونترول ريوسكم ومن بعد سيروا لا كوريكسيون باش تستافدوا من لي فوت. اذا قلنا كونترول نيميرو 2 دوزيام سيمستر فيه 3 لوسون. لا بروميير لوسون repère dans le plan. ديجا هادي درت فيها 3 سيونس وغنحط لكم حتى لي سيونس في ديسكريبسيون، لي ليان ديال هاد لي 3 سيونس في ديسكريبسيون. لا دوزيام لوسون ايكواسيون دون دروات ديجا درت فيها 2 سيونس قبل، غنحط لكم حتى لي ليان ديال هاد 2 سيونس. دونك هاد لي 2 لوسون خديتهم من ليكزامان 2006 اكزامان ريجيونال بيان سور باش تعرفوا يعني الطريقه باش كيتحطوا يعني لي كيستيون في لي زيكزارسيس وفي ليكزامان ريجيونال من طبيعه الحال. وكاين لا تروازيام لوسون كونسيرنون لي سيستيم اي بروبليم على لي سيستيم. كاين اللي غيدير غير لي سيستيم وكاين اللي ممكن تشوفوا هنا بروبليم باش تستافدوا. اذا غالبا هذا البروبليم تيكون عنده لا ليزون بهاد لي سيستيم. دونك هذا لا لوسون نيميرو 3 غنحط لكم عندي درت واحد لا سيونس غتلقاو لو لين في الديسكريبسيون. دونك بالنسبه هذا troisième لوسون اكزامان ديال 2012 اكزامان ريجيونال ديال 2012. دونك على بركه الله عندنا اكزرسيس نيميرو 1 اكزامان 2006 فيه 2 لوسون كيما قلت لكم. كاين روبير دون لو بلان وكاين ايكواسيون دون دروات. مزيان، هنا غنتفقوا بان هنا كاين بعض لي دوني ما درتهمش هنايا ولكن غنقولهم دابا. سوا او اي جي ان روبير اورتونورمي يعني خدامين في واحد الروبير اللي هو اورتونورمي او اي جي. اون كونسيدير لي بوين A de coordonnées 1 4 B de coordonnées 5 6 et C de coordonnées 3 0. اذا هنا عندي 3 بوين et la droite delta d'équation réduite y égale à moins 2x plus 11. دونك شنو هما لي دوني اللي عندي هنايا؟ عندي 3 بوين وعندي ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا دروات. اشنو هي لا بروميير كيستيون؟ لا بروميير كيستيون بلاسي لي بوين دون لو روبير يعني غترسموا واحد الروبير يكون اورتونورمي او اي جي وغتحطوا فيهم غتحطوا فيه هاد لي بوين ا بي سي. هذه بالنسبه لا بروميير كيستيون. بالنسبه لا دوزيام كيستيون فيها ا و بي. ا اش تيقول ا؟ السؤال ا ديتيرميني لي كوردوني دو فيكتور ا بي. اذا خاصني لي كوردوني ديال فيكتور ا بي. عندكم ديروا تساوي، ما كنديروش تساوي كنديروا ا بي وكنفتحوا قوس. اشنو هي القاعده؟ اكس بي موان اكس ا ايكغيك بي موان ايكغيك ا، غير التذكير فقط. بوي مونطري كو ا بي ايكال 2 راسين دو 5. هذه لا ديستونس. وشنو قلنا على لا ديستونس؟ لا ديستونس فيها الغاسين وفيها الاو كاري وكاينه واحد البلوس بين هذيك لابسيس ولوردوني اللي كيكون داخل الغاسين يعني ديال ا بي. Petit b, déterminer les coordonnées de E, le milieu de segment AB. شنو هي القاعدة؟ قلنا XE égale à XA plus XB divisé par 2 YE égale à YA plus YB divisé par 2. دونك هذه القاعدة كنحاول باش نذكركم بالقواعد. بالنسبة لا troisième كيستيون فيها A و B و C. Pour petit a, montrer que Y égale à 1 sur 2x plus 7 sur 2 est l'équation réduite de la droite AB. كيفاش كتكتب l'équation réduite ديال واحد لا droite؟ L'équation réduite d'une droite s'écrit sous forme de Y égale à mx plus p. دونك هنا هذه راه m وهذه راه p. اشنو هي m؟ اش كتسمى m؟ الكوفيسيون ديريكتور ديال ديك لا droite. وكيفاش كنلقاوها؟ عطاكم هنا هنايا AB لا droite AB وعندي لي كوردوني ديال AB. راكم عارفين القاعده ديال ام. وهاد 7 سور 2 كيفاش كنلقاها؟ هذه هي بي. كنلقاها بواحد الطريقه. اشنو هي؟ كنقلبوا على واحد لو بوين كي ابارتيان ا سي دروات لا. دونك غتاخذوا اما ا اما بي بحال غيعطيكم نفس النتيجه. الوغ بالنسبه لبتي بي مونطري كو دلتا اي ا بي سون بيربونديكولير. هنا عندي بيربونديكولير. اشنو قلنا؟ قلنا باش يكونوا بعدا باراليل يعني كوفيسيون ديريكتور ديال هاد الجوج بحال ولكن بالنسبه للبيربونديكولار كنديروا البرودوي اونتر
هاد لي دو كوفيسيون ديريكتور ديال هاد لي دغوات خاص يعطيني موان 1. اذا خاصكم تبينوا ان البرودوي ديال فيكتور ديريكتور ديالهم ايكال موان 1 باش يكونوا عندي هاد لي دو دغوات بيربونديكولار. بالنسبه لا كيستيون سي ديتيرميني ليكواسيون ريدويت دو لا دغوات دي باسون باغ ا اي باراليل ا دلتا. اشنو قلنا على دي باش يكون دي باراليل ا دلتا؟ يعني ils ont un même coefficient directeur. باش تلقاو ام وباش تلقاو بي غنستافدوا من هاد لو بوين ا. هاد لا دغوات باس باغ ا سيتادير ا ابارتيان على دغوات دي. ا غتنفعني باش نلقى بي. بالنسبه ل مازال هنا واحد لا كيسيون بوي فيريفيي كو سي ابارتيان على دغوات دي. ملي غتلقاو هنا ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا دغوات دي غتعوضوا لي كوردوني ديال سي في هاد ليكواسيون ريدويت ديال لا دغوات دي. الا لقيتو ان نومبر ايكال ان نومبر اللي هو بحال بحال c'est-à-dire que C appartient à D. Maintenant, لقيتو 2 égale à 2. Et donc, C appartient à D. إلا لقيتو 0 égale à 0. Donc, C appartient à D. ولكن لقيتو مثلا 2 égale à 5. ما يمكنش. Donc, C n'appartient pas à la droite D. نتوما غتلقاو عدد كيساوي نفسه باش يكون C باش تكون C appartient à la droite D. بالنسبة لا كاتريام كيستيون sans calculer la distance BC. بلا ما تحسبوا la distance BC, montrez que le triangle normalement هنا ABC. le triangle ABC حيت ما درتش هنايا الاسم ديال هذاك التريونغل ولكن ABC. donc triangle donc هنايا sans calculer la distance BC montrer que le triangle ها هو ABC est un triangle rectangle en A. puisque هنايا باش نبين ان triangle rectangle درنا واحد الدرس في بروميير سيمستر. شنو هي تيوريم دو بيثاغور ريسيبروك. هنا بحال قال لك ما تستعملش بيثاغور استعمل حاجه اخرى. اذا هنا باش نبينوا ان ABC est un triangle rectangle en A c'est-à-dire que عب بالمنطق يعني AB est perpendiculaire à AC. AB perpendiculaire à AC. ولكن باش نبين ان دو دغوات سون بيربونديكولار شنو كنديرو؟ غنستغلو المعطى ديال البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم ايكالا موان 1. دونك الا لقيتو البرودوي ديال الكوفيسيون ديريكتور ديالهم بجوج ايكالا موان 1 دونك هاد لي دو دغوات اللي هما ا بي و ا سي سون بيربونديكولار وبالتالي غيكون عندي واحد تريونغل ا بي سي اللي هو تريونغل ريكتانغل اون ا. امور دابا هذا بالنسبه للاكزرسيس نيميرو 1. غندوزو للاكزرسيس نيميرو 2. اكزرسيس نيميرو 2 examen 2012. il s'agit de leçons de système et problème. donc la première question résoudre le système. هو لو سيستيم غنستعملوا اللي بغيتو كومبينيزون لينيير ولا ميثود باغ سبستيتيسيون. انا بالنسبه مازال ما درتش شي فيديو على ميثود باغ سبستيتيسيون. اسهل طريقه هي غديروا بور لانستون كومبينيزون لينيير. هي الطريقه السهله محدوم ما فرضوا عليا حتى شي طريقه دونك لكم اختيار. بالنسبه لدوزيامون عندي بروبليم. احمد et عمر ont acheté des stylos et des cahiers de même type. يعني الكيي اللي خدا احمد هما اللي كيي دو ميم كاليتي او بيان دو ميم تيب ديال الكيي اللي خدا عمر. نفس الشيء بالنسبه لي ستيلو. احمد a acheté 2 stylos et 3 cahiers d'une somme de 18 درهم. اذا احمد خدا 2 ستيلو وثلاثه ديال لي كايي بواحد لا صوم اللي هي 18 درهم. et Omar a acheté 3 stylos et 2 cahiers d'une somme de 17 dirhams. عمر خدا هو 3 stylos و 2 cahiers بواحد لا somme اللي هي 17 dirhams. La question déterminer le prix d'un seul stylo et le prix d'un seul cahier. إذا غالبا هاد البروبليم غتكون عنده علاقة بهاد السيستم. إذا باش نحلو واحد البروبليم اللي عنده علاقة بالسيستم اشنو كنديرو؟ لا بروميير ايتاب هي choix des inconnus. Deuxième étape, mise en système. Troisième étape, résolution du système. Ou la quatrième étape هي conclusion. ولا بغيتو تزيدوا واحد لا سانكيام ايتاب اللي فيها فيريفيكاسيون باش تشوفوا واش عندكم جواب صحيح ولا لا. دونك هذا فيما يخص هذا الكونترول نيميرو 2. دونك غنصيفط لكم لا كوريكسيون يعني عبر واحد لو لين اللي غتلقاوه في الديسكريبسيون. و بون كوراج. سي يو نيكست تايم ان شاء الله.